مرحبا بكم في عالم من الغموض والدهشة، حيث يضيء قمرنا الليالي بأشعته الفضية، لكنه يحمل في طياته أسراراً قد تفوق خيالنا. في هذا الوثائقي سنغوص في أعماق السماء لنستكشف الغموض الذي يحيط بالقمر، ذلك الجرم السماوي الذي لطالما كان موضوعاً للفضول والنظريات المثيرة. هل تساءلتم يوماً عن الحقائق المخفية وراء مهمات وكالة ناسا؟ هل هناك أشياء لم تخبرنا عنها؟ سنبحث في الأدلة والشهادات التي تثير الشكوك حول ما حدث بالفعل على سطح القمر. من الألغاز المعقدة إلى نظريات المؤامرة، سنكشف كل ذلك وأكثر معا في سرد هذه الحكاية الملحمية. القمر، الجار الصامت والشاهد الوحيد على أولى خطوات البشرية خارج كوكبها. إنه الجرم السماوي الوحيد في النظام الشمسي الذي لمسته أقدام البشر، ورغم أنه رافق الأرض في مدارها منذ نشأة النظام الشمسي، إلا أن هذا القمر الطبيعي ظل محاطاً بأسرار غامضة. رغم الرصد المستمر للتلسكوبات والبعثات التي أطلقت نحوه، سواء من الأرض أو من الفضاء، لكن المفارقات الكبرى كما يقر العلماء هي أن معرفتنا بالقمر لم تتطور بشكل ملحوظ منذ أكثر من 4 عقود، بل على العكس، ازدادت الألغاز المحيطة به، ويبدو أنه يزداد غموضاً كلما اقتربنا منه. بعد انتهاء برنامج أبولو الأمريكي في سبعينيات القرن الماضي، تضاءل الاهتمام بالقمر تدريجياً، وحولت وكالات الفضاء اهتمامها إلى كواكب أبعد ومهمات أكثر جرأة. أما القمر فقد بدا وكأن ملفه قد أغلق حتى أعاد تأكيد نفسه بقوة. في عام 1994 أطلقت ناسا بالتعاون مع برنامج الدفاع الاستراتيجي الأمريكي المعروف باسم حرب النجوم المسبار الآلي كليمنتين، في مهمة سرية كان هدفه الرئيسي اختبار تقنيات الاستشعار والتصوير المتقدمة، وخاصة أجهزة القياس شديدة الحساسية. حلقت كليمنتين على ارتفاع 400 كيلومتر فوق سطح القمر، والتقطت صوراً عالية الدقة لسطحه الرمادي المخيف، لكن ما أرسلته إلى الأرض غير كل الحسابات. ففي قيعان عدة فوهات بركانية تقع في النصف الجنوبي من القمر ظهرت مؤشرات واضحة على وجود مياه متجمدة، نعم، ماء على القمر. لقد كانت مفاجأة مذهلة، فالقمر لطالما اعتبر جرماً ميتاً لا حياة فيه ولا شروطاً تؤهل لوجود الماء، فاليوم القمري يعادل 28 يوماً أرضياً، ما يعني أن سطحه يتعرض لفترات طويلة من الإشعاع الشمسي المباشر دون أدنى حماية من غلاف جوي، لأنه ببساطة لا يملك واحداً. وتصل درجات الحرارة خلال هذه الفترة إلى 122 درجة مئوية، كافية لتبخير أي أثر للماء. لكن في زوايا القمر المظلمة، في تلك الفوهات العميقة التي لا تصلها أشعة الشمس أبداً، وجدت المفاجأة: بيئات قد تكون باردة بما يكفي لحفظ الجليد لملايين السنين. وهنا لم يعد القمر مجرد صفحة مطوية في سجل الاستكشاف، بل عاد ليكون مفتاحاً جديداً لفهم ماضينا ومستقبلنا في الفضاء. فالقمر
ذلك الجار البعيد والقريب الذي ظننا أنه صامت، فإذا به يهمس إلينا بأسرار لم نكن نتوقعها. فالسؤال الذي حير العلماء هو: كيف يمكن للجليد أن يتشكل على سطح يواجه تقلبات حرارية مميتة ولا يملك غلافا جويا؟ الجواب جاء صادما من عدسات كليمنتين. الصور المرسلة من المدار أكدت أن هناك مناطق مظلمة، مناطق لا تصلها الشمس أبدا، تقع في قيعان الفوهات البركانية العميقة، وتحديدا في النصف الجنوبي من القمر، حيث ترقد واحدة من أضخم الفوهات البركانية المكتشفة حتى الآن. فوهة عملاقة يبلغ قطرها 2500 كيلومتر وعمقها 12 كيلومترا. أما في أعماق قاعها فهناك تجاويف أشد عمقا، ظلام أبدي ودرجات حرارة تقارب الصفر المطلق. في هذه الزوايا المعتمة كشفت الصور عن بصمات لما يشتبه العلماء بأنه جليد محفوظ منذ الأزل. من أين جاء هذا الجليد؟ ثمة نظرية تقترح أن مصدر الماء هو النيازك والمذنبات التي اصطدمت بالقمر عبر مليارات السنين، حاملة معها كتلا من الجليد والمواد الطيارة، ومع مرور الزمن تبخر القسم الأكبر منها بفعل الإشعاع الشمسي، لكن بعضه تسلل إلى تلك الفوهات المظلمة حيث استقر وتحول إلى خزائن طبيعية للجليد القمري. غير أن هذا الاكتشاف لم يكن سوى بداية لما أسمته وكالة ناسا ألغاز القمر الخمسة، أسرار أساسية تشكل خارطة الطريق العلمية لفهم هذا الجسم السماوي الغامض. كيف أصبح القمر مرافقاً للأرض؟ ما أصل القمر؟ وأي تاريخ يحمله في صخوره؟ متى وكيف تشكلت هذه الفوهات البركانية العنيفة؟ ما تاريخ الفضاء المحيط بالقمر؟ ما هي علاقة القمر ببعض أسرار النظام الشمسي؟ أسئلة تتعلق بجذور هذا التابع، بماضيه الذي بقي مختبئا في صخوره وغباره الرمادي. لكن ماذا عن مستقبله؟ أو بالأحرى مستقبلنا نحن إذا ما أصبح القمر طرفا في معادلة المصير الإنساني؟ في أحد السيناريوهات الكارثية التي تداولها العلماء والمفكرون، سواء في العلوم التقليدية أو في النظريات غير المألوفة، يتم تخيل كوكب الأرض وقد تعرض لهجوم كوني أو تأثير هائل نابع من القمر نفسه، إعصار لا مثيل له يقتلع الأشجار والمنازل والكائنات، ويحول الحضارة البشرية إلى غبار متناثر دون أن يترك أثراً يدل على أنها كانت هنا ذات يوم. ورغم بقاء الكوكب سليماً في بنيته، إلا أن الحياة نفسها تكون قد زالت خلال لحظات. في هذا المشهد المروع تفقد الأرض سكونها، ويبدأ القمر ذلك الرفيق الأزلي في أداء دور جديد غامض وغير مألوف. لطالما اعتقدنا أنه مجرد تابع صامت يدور في مدار الولاء الأبدي حول كوكبنا، ولكن ماذا لو لم يكن كذلك؟ ماذا لو كان يحمل أسراراً دفينة تتجلى في هيئة كارثة قادمة؟ لقد ألفناه رمزاً للرومانسية ومصباحاً يضيء عتمة الليل، لكن العلم قديمه وحديثه
يلمح إلى أن تأثير القمر يتجاوز حدود الخيال، ليس فقط في تحريك المد والجزر، بل في تنظيم إيقاع الحياة والتأثير على سلوك الكائنات، بل وربما تحديد مصائر الحضارات. قد يبدو للوهلة الأولى مجرد جرم صحراوي صغير مغطى بالفوهات يدور حولنا في صمت، لكن هذا الكوكب القزم كما يراه البعض ليس مجرد تابع مطيع للأرض، بل شريك ثقيل الظل في مصيرنا الكوني. القمر يبعد عنا نحو 384 ألف كيلومتر، ويبلغ قطره 3476 كيلومتراً، أي ما يقارب ربع قطر الأرض. ورغم صغر حجمه، إلا أن حضوره هائل في معادلة الحياة على كوكبنا، فهو لا يدور حولنا فقط، بل نحن أيضاً ندور حوله، وكأن بيننا رباط جاذبي لا فكاك منه. القوانين الفيزيائية لا تميز، فهي تنص بوضوح: كما تجذب الأرض القمر، يجذب القمر الأرض. هذان الجسيمان المختلفان في الحجم، المتشابهان في التاريخ، يدوران حول مركز مشترك، ويتحركان سوياً في رقصة كونية بدأت منذ مليارات السنين. لكن ما الثمن؟ ثمن وجود القمر في مدار الأرض قد يكون موتاً محققاً للحياة عليها يوماً ما. نعم، سلاح القتل لا يأتي من اصطدام ولا من انفجار، بل من شيء أبسط وأكثر دهاءً: قوة الجاذبية الضئيلة للقمر. فعندما يمر القمر في السماء، يقوم بجذب كل ما يدخل في مجال تأثيره. وأوضح أمثلة هذه الظاهرة هو ما نراه يومياً: المد والجزر في المحيطات، إذ يسحب القمر نحوه كتلاً ضخمة من المياه، فينخفض منسوب البحر في مكان ويرتفع في آخر. ولكن الحقيقة الخفية أن الماء لا يتحرك نحو اليابسة، بل اليابسة هي من تتحرك نحو الماء. تستمر الأرض في دورانها، لكن وجود هذه الجبال المائية على سطحها، تلك الكتل الضخمة التي يجذبها القمر، يشكل مقاومة مستمرة تبطئ دوران الأرض شيئاً فشيئاً. إن هذه القوة الخفية تعرف باسم الاحتكاك المادي، وهي أشبه بكبح مستمر لعجلة الزمن الأرضي. ومع كل دورة تجبر الأرض على بذل طاقة إضافية لتخطي مقاومة الجاذبية القمرية، فتفقد جزءاً من سرعتها الأصلية. لقد ولدت الأرض من رحم الغبار الكوني قبل 4 إلى 5 مليارات سنة، وكانت تدور بسرعة جنونية اكتسبتها من زخم تشكل النظام الشمسي. ومنذ ذلك الحين بدأت هذه السرعة تتآكل شيئاً فشيئاً، ولم تعد الأرض قادرة على استعادتها. اليوم تفقد الأرض من زمن يومها نحو 1064 من 100,000 من الثانية في كل دورة. قد تبدو هذه القيمة ضئيلة، لكنها مع مرور آلاف وملايين السنين تتحول إلى كارثة زمنية حتمية. فهل سيأتي يوم يتوقف فيه دوران الأرض؟ وهل يكون القمر الذي لطالما اعتبرناه حامين من الفوضى الكونية هو ذاته من يبطئ دقات الزمن حتى تسكن تماماً؟ نعم،
هذا الكوكب الصغير قد لا يسقط علينا يوما، لكنه يسحبنا ببطء شديد وهدوء خادع نحو نهاية لا يمكن الفرار منها. إنه القمر، رفيقنا الأبدي وخصمنا الصامت. منذ 200 مليون سنة، حين كانت الديناصورات تسود الأرض، كان عدد أيام السنة 385 يوماً، واليوم لا تزيد عن 365 يوماً وربع يوم. كيف؟ لأن طول اليوم تغير، فحينها لم يكن اليوم يتجاوز 23 ساعة. أما قبل ذلك، قبل 400 مليون سنة، عندما بدأت النباتات تزحف على اليابسة، فقد كان اليوم لا يتعدى 21 ساعة ونصف، وعدد الأيام في السنة 405 يوماً. كلما تقدمت الأرض في العمر، ازداد تباطؤها. لقد أصبحت كوكباً هرماً يحاول أن يكمل دورانه رغم ثقل الجاذبية القمرية، وكل يوم يمضي تقترب ساعة النهاية، ساعة الكبح العظيم. وتخيل هذا المشهد: حافلة تمضي بسرعة فائقة، وفجأة يضغط السائق على المكابح بكل قوته. الركاب يتساقطون، الأجسام تتهاوى، ولا شيء يبقى في مكانه. الآن اسحب هذا المشهد إلى مقاييس كوكب، فهل ستصمد الجبال؟ هل ستثبت المحيطات؟ هل سيبقى الإنسان؟ ورغم هذا الخطر المحدق، لا يراه الجميع. لأن القمر لا يظهر فقط في المعادلات الفيزيائية، بل يحتل موقعاً مركزياً في المعتقدات الغيبية القديمة والحديثة. بعض المستبصرين في جلساتهم العميقة يقولون إن المسافة الصغيرة بين الأرض والقمر هي التي تتيح لنا رؤية العالم الآخر والتواصل مع الأرواح الراحلة. يؤمنون بأن القمر حين يكون بدراً يمتلك أقصى قوة جذب، وأن تلك اللحظة ليست فقط لحظة فيزيائية، بل لحظة روحية فتاكة. ففي الليالي القمرية الكاملة تزداد آلام الرأس، اضطرابات النوم والكوابيس، بل يذهب البعض للقول إن القمر يهاجم ضحاياه أثناء نومهم، حيث يكون الجسم بلا دفاع. لهذا تنصح الأرواح الحية أن تغلق نوافذها بستائر معتمة، وأن تضع إلى جوار السرير كأساً من الماء، درعاً طاقوياً ضد سطوة القمر. لكن هذا ليس كل شيء. القمر يتحضر. فبحسب التعاليم الغيبية، القمر ليس ميتاً تماماً، بل هو يستعد ليكون الكوكب التالي الذي تزدهر عليه الحياة. لكن لا حياة فيزيائية، بل حياة روحانية. إنه خزان طاقوي يستمد قوته من الأرض ومن تقلبات الحياة والموت التي تحدث عليها. وفي لحظة الموت ترحل طاقة الإنسان، ما نسميه الروح، لتنجذب إلى القمر كما ينجذب المعدن إلى المغناطيس. لكن ليس كل الأرواح تكرم بالحرية. الأرواح الثقيلة، تلك التي عاشت حياتها مغمورة في الشهوات والانقياد للغرائز، تجبر على البقاء في القمر لتبدأ دورة جديدة من التطهر. وهناك في ظلال القمر
تبدأ رحلة طويلة من الألم والانضباط والارتقاء. إنه شكل آخر من الحياة، حياة بلا جسد، بلا صخب، بلا حرية، محكومة بالكفارة الروحية. هذه الأرواح تحتفظ بذكرياتها ببعض من تجاربها الأرضية، لكنها تمنع من العودة. يجب عليها أن تنضج، أن تتعلم، أن تتطهر، حتى تأتي لحظة الخلاص، حيث تستطيع أن تغادر نحو مراحل أرقى في الكون. وهكذا يتحول القمر من مجرد تابع صخري إلى بوابة غامضة بين الحياة والموت، بين العالم المادي والعالم الروحي. فهل هو سجن سماوي، أم معبد للتطهر، أم حارس خفي لمصيرنا؟ ربما لن نعرف الجواب أبداً، لكنه يظل هناك، يسبح فوقنا، يراقبنا، ويؤثر علينا أكثر مما نجرؤ أن نعترف. الجانب المواجه للأرض من القمر مألوف ومضيء، أما الجانب البعيد فقد ظل طويلاً حبيس الظل والغموض، منذ أن التقط المسبار السوفيتي لونا 3 أولى صوره لهذا الوجه الخفي في 13 من سبتمبر عام 1959. تغيرت نظرتنا للقمر إلى الأبد، ولأول مرة بات بمقدور البشرية أن ترى هذا الامتداد الرمادي الوعر المليء بالفوهات العنيفة والخالي تقريبا من البحار القمرية التي تميز وجهه المألوف. تلك الصور أثارت جدلا لا يزال يتردد صداه حتى اليوم، رغم أن الجانب البعيد يتلقى ضوء الشمس كغيره، إلا أن تسميته بالجانب المظلم أصبحت رمزا لما يخفيه من أسرار. عبر السنين نشأت حوله نظريات لا تقل غرابة عن المشهد نفسه. إحداها تزعم أن القمر ليس مجرد جرم طبيعي، بل جسم موضوع عمدا من قبل كائنات متقدمة في مدار مثالي يضمن بقاء جانب واحد فقط في مرمى أعين الأرض. تلك الوضعية الفريدة، التزامن المداري، فسرها البعض بأنها محاولة متعمدة لحجب أنشطة غريبة عن ناظري البشر. هناك من يعتقد أن الكائنات الفضائية اختارت هذا الجانب قاعدة عمليات تبني فيه منشآت سرية وتجري دراسات دقيقة لسلوك سكان الأرض دون أن ترصد. بعض الروايات تذهب إلى أبعد من ذلك، مدعية وجود نشاط تعديني على سطح القمر، حيث تستخرج المعادن النادرة بعيداً عن أعيننا، في حين يرى البعض أن دور البشر لا يتعدى كونهم يتم مراقبتهم عن قرب، فإن التغاضي المتعمد عن الجوانب الخفية يعد جزءاً من مخطط واسع النطاق لإبقاء البشرية في طور بدائي من الفهم الكوني. في كتابه قمرنا سفينة الفضاء الغامضة، كتب دون ويلسون: حوالي ثلث الجانب القريب من القمر مغطى ببحار قمرية، بينما تكاد تنعدم في الجانب المظلم، ولا أحد يملك تفسيرا علميا قاطعا لهذا التباين. هذا الغموض الجيولوجي أضاف وقودا جديدا لنظريات تدعي وجود هياكل وحتى أطلال قديمة على سطح الجانب البعيد. بعض أصوات المؤامرة تزعم أن هذه المكتشفات جرى حجبها بعناية عن الجمهور، وأن الحقيقة أخطر بكثير مما يكشف.
هناك من يتحدث عن سكان لهذا الجانب لا يتواصلون معنا بل يراقبوننا بصمت، وربما كما يعتقد البعض ينتظرون لحظة نضج حضاري كاف يسمح للبشر بفهم مكانتهم الحقيقية في هذا الكون الواسع. لحظة، لم تحن بعد. في ظلال مدار الأرض رصدت أجسام طائرة مجهولة تتحرك بسرعات مذهلة وبزوايا غير ممكنة حسب قوانين الفيزياء المعروفة. أطلق عليها مصطلح السائرون السريعون، وهو تعبير يقال إنه صاغته قيادة الدفاع الجوي لأمريكا الشمالية نوراد لوصف أجسام غامضة تخترق المجال الجوي وتتحرك بسرعة تتحدى الرادار والمنطق. ويقال إن تلك الأجسام ترصد من قبل منشأة عسكرية محصنة تقع في أعماق جبل شايان بولاية كولورادو، وقد شوهدت مراراً تمر بسرعة عبر خلفية القمر، وتم التقاط مقاطع فيديو توثق لحظات ظهورها واختفائها المفاجئ. البعض يربط بين هذه الأجسام وكائنات فضائية متقدمة، بل يذهب آخرون إلى أبعد من ذلك، إلى الموناليزا، كائن فضائي أنثى يعتقد أن البشر تواصلوا معها ضمن عمليات سرية. في عام 1962 أثناء مهمة ميركوري أطلس 6 عاين رائد الفضاء الأمريكي جون جلين ظاهرة مذهلة. وهو يدور حول الأرض أحاطت مركبته آلاف من الأضواء الصغيرة اللامعة، وصفها بالنجوم المتساقطة، تلاحظ وهي تتنقل ببطء كأجسام مضيئة تشبه يراعات سماوية يصعب تفسير سلوكها، بسرعة لا تتجاوز 5 أميال في الساعة، وتفصل بينها مسافات منتظمة. أجسام صغيرة لا يتجاوز حجمها سدس بوصة، لكنها كانت حية وملونة. والمثير أن هذه الظاهرة لم تكن جديدة على الجميع. قبل نحو عقد كتب جورج أدامسكي، أحد أشهر من ادعوا الاتصال بكائنات فضائية، عن رؤية مشابهة. في كتابه هبطت الأطباق الطائرة يروي صعوده إلى مركبة بحجم مدينة، وعن رؤيته من نوافذها لمليارات من النقاط المضيئة المتراقصة في ظلام الفضاء، ألوانها متغيرة وحركتها تشبه عرضاً سماوياً مدهشاً للألعاب النارية. الاتصال الأول مصطلح دخل الثقافة الشعبية ليصف اللحظة الفارقة التي يلتقي فيها البشر بكائنات ذكية من خارج الأرض. وبينما يعتبره كثيرون حدثاً مستقبلياً، هناك من يعتقد أنه حصل بالفعل في صمت. في يوليو 1969 حين هبط نيل أرمسترونغ وباز ألدرين على سطح القمر، قيل إنهما شاهدا أجساماً غريبة تقف بصمت على حافة فوهة قمرية ضخمة ومخيفة، هكذا يزعم أنهما وصفاها. ووفقاً لقصص تم تداولها لاحقاً، حذرت الكائنات الفضائية رواد الفضاء من استكشاف القمر. بل وهناك رواية أخرى تشير إلى أن أحد أفراد طاقم أبولو واجه كائناً فضائياً بشكل مباشر، لكن طلب منهم عدم الحديث عما رأوه. تحذير من القمر، هذا ما يطلق عليه البعض، هذا الصمت المفروض. فهل كانت هذه اللحظة هي بداية الاتصال الحقيقي؟
أم أننا لا نزال ننتظر الفصل الأول من قصة لن تروى إلا حين نكون مستعدين حقا لسماعها؟ حين خطا نيل أرمسترونغ على سطح القمر في 20 من يوليو تموز 1969، لم تكن تلك مجرد خطوة، بل قفزة حقيقية في الظلام. ورغم ما جرى تداوله بأنها خطوة عادية نزل بها من المركبة، إلا أن الحقيقة الميكانيكية تكشف أنها كانت قفزة، لأن ممتصات الصدمات في الوحدة القمرية لم تنضغط كما كان متوقعا، مما جعل الأرضية أعلى مما ظنه الجميع. وهكذا بدأ البشر علاقتهم المباشرة بسطح القمر بقفزة رمزية وواقعية. نظرية الانشطار التي اقترحها جورج داروين ابن تشارلز داروين تطرح تصوراً جريئاً أن القمر كان ذات يوم جزءاً من الأرض. في بدايات تكوين الكوكب كانت الأرض دوارة ومصهورة لدرجة أن جزءاً منها انفصل بقوة الطرد المركزي وانطلق إلى الفضاء ليشكل القمر الذي نعرفه اليوم. فكرة تبدو أقرب إلى الخيال، لكنها كانت من أوائل محاولات تفسير سر القمر. في مهمة أبولو 11 قام نيل أرمسترونغ وباز ألدرين بغرس العلم الأمريكي على سطح القمر، وقد تم توثيق هذه اللحظة بالفيديو والصور، لكن بعض المشاهدين أثاروا الشكوك عندما لاحظوا أن العلم بدا وكأنه يرفرف رغم غياب الهواء في بيئة القمر. في الواقع لم يكن العلم يتحرك بفعل الرياح، بل ظهر بهذا الشكل بسبب تثبيته على عمود معدني أفقي على شكل حرف L، ما جعل النسيج يبدو متموجا وثابتا في هذا الوضع. لكن الفيديو الذي يظهر فيه العلم في حالة حركة لحظة غرسه أجج نظرية المؤامرة القائلة بأن الهبوط على القمر تم على كوكب الأرض في استوديو مغلق لا على سطح جرم سماوي. لأكثر من قرن أبلغ الفلكيون عن ومضات ضوئية غريبة ترصد أحياناً على سطح القمر، ما أصبح يعرف بالظواهر القمرية العابرة TLP. ما كان في البداية مجرد تقارير فلكية أصبح مشهداً مباشراً لرواد ناسا أنفسهم. أثناء أبولو 17 صرخ رونالد إيفنز من وحدة القيادة: أنا على حافة بحر الشرق، ونظرت إلى الأسفل ورأيت وميضاً ضوئياً بنفسي، بينما قال هاريسون شميت عن ومضة أخرى: كان وميضاً ساطعاً صغيراً قرب حافة جبل غريمالدي، أضواء برتقالية، زرقاء، صفراء، كلها توهجت للحظات ثم اختفت دون تفسير. رصد بعضها في بحر الآلام وأخرى في مواقع أكثر عزلة. رائد أبولو 16 كينيث ماتينغلي وصف أحد المشاهد بقوله: تظهر ومضات ضوئية متقطعة، مما يشير إلى وجود مصدر ضوء غير ثابت. هي تفاعلات جيولوجية أم إشارات من ما وراء الطبيعة، أم محاولات متعمدة لجذب انتباه البشرية؟ البعض يعتقد أن تلك الومضات قد تكون رسائل من ذكاء آخر، رسائل لم نعرف كيف نقرأها بعد، وربما لم نكن مستعدين لها أصلاً.
في 20 من يوليو عام 1969 صنع نيل أرمسترونغ التاريخ بخطوته الأولى على سطح القمر، واضعاً قدمه اليسرى ليترك أثراً لا يمحى، لا مجازاً بل حرفياً. أثر حذائه البالغ 13 بوصات لا يزال هناك، محفوظاً بصمت على سطح لا رياح فيه ولا أمطار، ويقدر أنه سيبقى مرئياً لما يقارب 10 ملايين عام. ولكن خلف هذه الحقيقة المذهلة تقبع قصة أكثر غموضاً. وفقاً لروايات لم تؤكد رسمياً، أفاد بعض رواد أبولو 11 برؤية آثار أقدام أخرى لم تكن بشرية. يقال إن باز ألدرين التقط صوراً لهذه الآثار الغامضة، وإنهم لاحقاً لم يروا فقط البصمات، بل رأوا الكائنات التي خلفتها. تطلق بعض النظريات على القمر اسم بلد أجنبي، ليس مجازاً جغرافياً، بل توصيفاً لكيان مستقل يسكنه كائنات لا تنتمي إلى الأرض. فكرة مأهولي القمر ليست جديدة، فقد آمن بها فلاسفة عظماء مثل أرسطو وبلوتاريك وزينوفانيس وأنكساغورس، وامتد صداها حتى القرن ال17 حين كتب جون ويلكنز كتابه اكتشاف عالم جديد على سطح القمر، مشيراً إلى احتمال وجود سكان في هذا العالم السماوي. في مقابلة نادرة تعود إلى عام 1974 نشرتها مجلة ساجا، نقل ويلسون عن فاروق الباز أحد أبرز العلماء في برنامج أبولو قوله بأن هناك كهوفاً مجهولة يشتبه في وجودها تحت سطح القمر، وقد خصصت لها عدة بعثات استكشافية. الباز أستاذ الاستشعار عن بعد في جامعة بوسطن، كان مسؤولاً عن تخطيط علوم القمر في برنامج أبولو بين عامي 1967 و 1972. لم يكن مجرد باحث، بل مستشاراً ومدرباً لرواد الفضاء الذين أطلقوا عليه لقب الملك، حتى إن مسلسل ستار تريك خلد اسمه على متن إحدى مركباته الفضائية تكريماً له. يؤمن كثير من منظري المؤامرة أن هذا الملك كان على اطلاع عميق بما تم اكتشافه فعلاً على سطح القمر وما لم يكشف منه. فكما لاحظ ويلسون، تبدو وكالة ناسا أكثر جدية تجاه فرضية وجود تجاويف تحت السطح مما تظهره للعامة. هذه الملاحظة تعود إلى أكثر من 3 عقود حين صدر كتاب أسرار سفينتنا الفضائية، لكن الغموض لا ينتهي هنا. في وقتنا الحالي، ما الذي يدفع وكالات كبرى مثل ناسا، جاكسا، ووكالة الفضاء الهندية إلى التنقيب في القطب الجنوبي القمري بحثاً عن أنابيب حمم بركانية منهارة جزئياً؟ هل حقاً لأغراض الاستيطان المستقبلي فقط، أم أن الحقيقة أعمق بكثير مما يقال؟ ماذا لو كانت هذه الأنابيب مجرد غطاء لتجاويف شاسعة في قشرة القمر، وربما في وشاحه الداخلي؟ هذا من شأنه أن يفسر لماذا يوصف القمر بأنه وسط مثالي تقريباً لانتقال الموجات الزلزالية، دلالة فيزيائية لا يمكن تجاهلها. يبدو أن هذا السر لم يدفن مع حقبة أبولو،
بل استمر في الظهور بطرق ملتوية. فعلى سبيل المثال، مهمتا بروسبكمي عام 1998 وإلسي كروس عام 2009 اللتان تضمنتا تفجير فوهات في القطب الجنوبي تسببتا في هزات قمرية يفترض أن تسجل. لكن ناسا رسمياً كانت قد أغلقت شبكتها الزلزالية في 30 من سبتمبر عام 1977. فهل كانت الشبكة لا تزال تعمل في الخفاء؟ ريتشارد هوغلاند يزعم أنها كذلك، وأن ناسا كذبت بشأن الإغلاق، بل ذهب أبعد من ذلك. هدف الاصطدامات لم يكن البحث عن مياه، بل لاختبار تجاويف باطن القمر، وقدم أدلة دامغة يصعب تجاهلها. في ديسمبر من عام 2011 قام مؤلف كتاب The Secret Influence of the Moon لوي براود بمراسلة فاروق الباز سائلاً عن إمكانية وجود تجاويف في باطن القمر. رد بسرعة، لكنه اعتذر عن عدم قدرته على الإجابة بسبب سفر متواصل خلال الشهرين المقبلين، وأحاله إلى زميل له. وبعد الإصرار راسله مجدداً بسؤال مباشر: كيف يمكن أن يكون القمر وسيطاً مثالياً لنقل الزلازل دون أن يحوي تجاويف ضخمة؟ كان رده مختصراً إلى حد الغموض: هذه الكهوف غير المكتشفة مرتبطة بأنابيب حمم بركانية لم تنهار بعد. جملة تقول كل شيء ولا تقول شيئاً. ما لم يقال هنا أكثر أهمية مما قيل، فالصيغة توحي أن هذه المناطق المجوفة ليست مجرد تشكيلات جيولوجية طبيعية، بل قد تكون شيئاً آخر: بنية هندسية، فراغات مصممة. على الأقل هذا ما تلمح إليه البيانات القديمة والاهتمام المستمر من وكالات الفضاء. وإذا كنا على استعداد لقبول أن القمر مجوف جزئياً، فعلينا أن نتساءل بجرأة: هل هو طبيعي أصلاً؟ فكما قال كارل ساغان ذات مرة: قمر صناعي طبيعي لا ينبغي أن يكون أجوف. في مقاطعة مونث الأيرلندية، وعلى تلة عمرها أكثر من 5000 عام تعرف باسم نوث، ظل اكتشاف استثنائي يترقب لحظة العثور عليه. هناك بين ممرين حجريين يمتدان شرقاً وغرباً بطول يزيد عن 100 قدم، وجد حجر غامض يحمل الاسم أورثوستات 47. للوهلة الأولى لا يلفت النظر، خطوط ونقاط منحوتة على سطحه كغيره من النقوش القديمة. لكن بالنسبة للباحث ستوك لم تكن مجرد زخارف، بل كانت رسالة من أعماق الزمن. في عام 1999 كتب ستوك في مقال نشر عبر BBC نيوز: لقد أصابني الذهول عندما رأيتها. ضع هذه العلامات فوق صورة للبدر وسترى أنها تتطابق بدقة مذهلة. ما رآه لم يكن نقشاً طقسياً ولا عملاً فنياً عشوائياً، بل خريطة بدائية للقمر ترسم معالم سطحه من بحر الآلام إلى بحر الأمواج. خريطة سابقة لعصر دافنشي بآلاف السنين، منحوتة بدقة مذهلة منذ أكثر من 4800 عام. لم تكن مصادفة، لقد كانت عملاً فلكياً متعمداً.
في أيام محددة من السنة تتسق محاور الممرات الحجرية في نوث مع حركة الشمس أو القمر، بحيث يخترق الضوء الأعماق ويضيء النقوش مباشرة، كما لو كانت الخريطة تنتظر شعاع القمر ليكشف أسرارها. لكن ما هو الأكثر إثارة؟ لم يكن ما عثر عليه مجرد نقش واحد، بل 3 صور متداخلة لوجه القمر، كل واحدة منها تظهره من زاوية مختلفة. ووفقاً لما يقوله ستوك، فإن هذا لم يكن عبثاً فنياً، بل طريقة ذكية استخدمها فنانو العصر الحجري لتسجيل ظاهرة فلكية تعرف اليوم باسم تمايل القمر، أي تغير موقعه الظاهري في السماء بمرور الزمن. لكن مهلاً، هذه الظاهرة لا يمكن ملاحظتها في ليلة أو ليلتين، بل تحتاج إلى مراقبة طويلة، ربما لعقود بل لأجيال. أحد تلك النقوش يظهر القمر مقلوباً، كما لو أن من رآه كان يقف في النصف الجنوبي من الكرة الأرضية. وهنا تبدأ الدهشة. هؤلاء لم يكونوا مجرد نحاتين، كانوا رصاداً دؤوبين، مراقبين صبورين للسماء، فلكيين سبقوا زمنهم. تخيلوا مشاهد لم تكن في متناول أعينهم ثم جسدوها على الصخر. يقول ستوك: الذين نحتوا هذه الخريطة القمرية كانوا علماء قبل أن تعرف الكلمة، ولم يكونوا بدائيين بأي حال. لقد نفذ هذا العمل في نقطة تحول عظيمة من تاريخ البشر، تلك اللحظة التي بدأ فيها الإنسان بالانتقال من حياة الترحال والصيد إلى الزراعة والاستقرار. منذ ما يقرب من 12,000 عام بدأ البشر ينظرون إلى السماء لا بدهشة فقط، بل يستدلوا منها على الزمن ليحسبوا موعد الزراعة وليخططوا للحصاد، وينسجوا طقوسهم حول دورة القمر. لم يكونوا سكان كهوف كما نظن، بل كانوا مهندسي الزمن، نقشوا على الحجر أولى خرائط الليل. في سجلات الحضارات القديمة، وخصوصاً في الموروث السومري الغني بالأسرار، تتكرر الإشارات إلى كيانات غامضة عرفت بأسماء متعددة: الآلهة، الملائكة، المراقبون، النفيليم، وحديثاً الكائنات الفضائية. ومن بين تلك الكائنات تبرز مجموعة تدعى الأنوناكي، والتي يعتقد أنها لعبت دوراً محورياً في العلاقة القديمة والغامضة بين الأرض والقمر. بعض الباحثين في علوم الفضاء لا يكتفون بتفسير الرموز والأساطير، بل يذهبون إلى ما هو أبعد من ذلك بكثير، فهم يفترضون أن القمر ذاته ليس جرماً طبيعياً كما كنا نظن، بل سفينة فضائية ضخمة مصنعة ومجلبة عن قصد إلى مدار الأرض بواسطة الأنوناكي أنفسهم. ووفقاً لبعض النظريات الجارية، فإن القمر قد لا يكون سوى كوكب نيبيرو متخفٍ، أو على الأقل وسيلة نقل تكنولوجية متقدمة جاءت من هناك، من أعماق الفضاء، تحمل على متنها مهمة ما، وربما هدفاً خفياً. يقال إن كوكب نيبيرو كان موطناً لأعراق متعددة، أحدها فقط هم الأنوناكي، وكان هؤلاء وفقاً للأساطير يتنقلون بين الأرض والقمر بحرية، وكأنهم يعبرون شارعاً لا أكثر. أما المفاجأة، فبعض الروايات تلمح
إلى أن أول إنسان آدم لم يخلق على الأرض بل على سطح القمر. نعم، هناك في الأعلى، حيث يشار إليه في بعض النصوص القديمة بنبي القمر. خلال الحروب القديمة التي اجتاحت الأرض، لم تكن الأنوناكي جزءاً من الأسطورة فحسب، بل من الحدث نفسه. وبينما اشتد الصراع، لجأ بعض أفرادهم إلى ملاذهم المؤقت، القمر. هناك في العزلة الباردة راقبوا عن بعد حتى خمدت نيران الحرب، لكن لم ينتهي كل شيء عند ذلك الحد، فقد اندلع لاحقا نزاع داخلي بين نخبة الأنوناكي أنفسهم، خلاف عميق حول مصير البشرية. هل يمنحون الإنسان الحرية أم يفرضون عليه السيطرة؟ ومع تصاعد الانقسام اتخذ القرار الانسحاب. انسحبوا من الأرض ومن القمر، وعادوا كما تقول الأسطورة إلى موطنهم الأصلي، كوكب نيبيرو. ورغم هذا الرحيل، تبقى علامات الاستفهام قائمة، فهناك من يعتقد أن بعض أفراد الأنوناكي لم يغادروا قط، بل ما زالوا هناك داخل القمر نفسه في باطنه الصامت، يراقبون بصمت تطور الإنسان خطوة بخطوة. الكاتب C.L. تورناج في كتابه Aether on the Moon and Mars يستند إلى هذه الفرضية، بل ويشير إلى احتمال وجود الأنوناكي على سطح القمر في اللحظة ذاتها، حيث وطأت أقدام رواد أبولو أرضه لأول مرة. وإن صح ذلك، فقد يكون وجودهم هو السبب الخفي خلف التحذيرات غير المعلنة بشأن استمرار الرحلات القمرية، كما تردد عن مهمة أبولو. وتذهب بعض الأساطير إلى أبعد من ذلك، إذ تقول إن الانقسام بين قادة الأنوناكي كان مفصلياً بل مصيرياً، فبين من أراد منح البشر حرية الإرادة ومن رفض ذلك بشدة، نشأ صدع غير مسار العلاقة بين الأنوناكي والإنسان، وربما شكل البداية الحقيقية لتاريخ آخر، تاريخ لم يكتب بعد. أما في العصر الحديث، فقد تطورت الفكرة. يرى البعض أن سكان القمر هم نسل حضارة متقدمة نقلت القمر إلى مدار الأرض عمداً وزرعته في موقعه ليخدم أغراضاً مجهولة. في مقال بعنوان القمر والمريخ، القمر دولة أجنبية، يتساءل الكاتب ستيف عمر: هل يمكن أن يكون القمر كياناً سياسياً فضائياً؟ عندما يكون القمر مكتملاً ويظهر كبدر في السماء، لا يحدث ذلك بصمت، فبحسب تقارير طبية وملاحظات مستمرة من مقدمي الرعاية الصحية، لوحظ تزايد حالات نزيف الجهاز الهضمي وارتفاع الطلب على وحدات الدم في المشافي خلال أيام البدر. إحدى الدراسات دعمت هذه الظاهرة، رغم أن معظم المجتمع العلمي لا يزال متشككاً. جسد الإنسان المكون من 60% من الماء يتأثر حسب البعض بجاذبية القمر تماماً كما تفعل المحيطات، ويعتقد أن اكتمال البدر يحفز اضطرابات عاطفية، تقلبات مزاجية، وحتى سلوكيات متطرفة. ولذلك لطالما ربطت بعض الثقافات بين البدر والجنون أو الجرائم، رغم أن النظريات العلمية لا تجد رابطاً سببياً واضحاً بين البدر وارتفاع معدلات العنف. لا تزال القصص تتكرر، ليال مضاءة بالبدر تسجل فيها حوادث غير معتادة وانفعالات غامضة
وقرارات لا يعرف لها تفسير، من آثار أقدام غريبة على سطح قاحل، إلى الوهم أو حقيقة الحالة الخفية، إلى تأثيرات مجهولة تطال مشاعر البشر خلال اكتمال القمر. يتجاوز القمر كونه مجرد تابع للأرض، إنه أرشيف سماوي لكل ما لم يفهم بعد، لكل ما رآه البعض وأنكره العلم، ولكل ما قد نكتشفه حين نملك الشجاعة لنسأل: هل كنا وحدنا على القمر؟ لا أحد حتى اليوم يستطيع الجزم بعدد الحوادث والكوارث التي وقعت في تلك الرقعة الغامضة من المحيط الأطلسي الممتدة بين برمودا وفلوريدا وبورتوريكو، المعروفة باسم مثلث برمودا. ما نعرفه هو أن تلك المنطقة قد ابتلعت منذ عام 1945 أكثر من 100 سفينة ونحو 20 طائرة في ظروف غامضة، بعضها اختفى دون أن يترك خلفه أي أثر. لكن مثلث برمودا ليس الموقع الوحيد على كوكبنا الذي ارتبط بظواهر غير مفهومة. ففي غرب المحيط الهادئ، وتحديداً بين اليابان وجزر جوام والفلبين، سجلت حوادث اختفاء مشابهة وبكثافة جعلت الحكومة اليابانية تصنف المنطقة رسمياً على أنها منطقة بحرية وجوية خطرة. في مواجهة هذه الظواهر، يطرح بعض العلماء رأياً مخالفاً تماماً، مفاده أنه لا وجود لأي سر في هذه المثلثات، وأن ما يحدث هو مجرد نتيجة لأخطاء بشرية، سواء من البحارة أو الطيارين، لا أكثر. لكن هذا الرأي لا يمر دون معارضة، بل يواجه تحديات جدية من قبل باحثين وعلماء يعتبرون أن هناك أنماطاً فيزيائية وفلكية تستحق الدراسة العميقة. أحد هؤلاء هو الدكتور إلكين، أستاذ العلوم الفيزيائية والرياضية ورئيس قسم في معهد موسكو للهندسة المدنية. في دراسة نشرها الصحفي زاخاركو في صحيفة أزفستيا بتاريخ 4 ديسمبر 1976، طرح إلكين فرضية مثيرة للاهتمام: أن الكوارث التي تحدث في مثلث برمودا والمناطق المشابهة ليست عشوائية تماماً، بل تتبع نمطاً فلكياً واضحاً. يبدأ إلكين شرحه بفكرة أن الأرض ليست كوكباً ثابتاً، بل هي جسم يتحرك في مدار معقد داخل نظامنا الشمسي، ويتأثر باستمرار بجاذبية الشمس والقمر. ولأن الأرض مسطحة قليلاً عند القطبين، فإن جاذبية الشمس والقمر لها تأثير أكبر على المناطق الأقرب إلى خط الاستواء، مما يولد ما يعرف بالقوى البدارية، وهي قوى تميل إلى إزاحة محور دوران الأرض. وتبلغ هذه القوى التقدمية ذروتها في شهري ديسمبر ويونيو، بينما تصل إلى أدنى مستوياتها في شهري مارس وسبتمبر. إلى جانب هذه القوى، هناك أيضاً قوى المد والجزر الناتجة عن الشمس والقمر، وهي بدورها تتغير باختلاف مواقع الأجرام السماوية، وتكون هذه القوى في أقصى قوتها أثناء مرحلتي القمر الجديد والبدر. يدور القمر حول الأرض في مدار بيضوي، مما يعني أنه يقترب من الأرض في أوقات ويبتعد عنها في أخرى.
وعندما يكون في أقرب نقطة له ما يعرف بالحضيض تكون قوة المد والجزر التي يحدثها أقوى بنحو 40% مقارنة بما تكون عليه عندما يكون في الأوج، أي في أبعد نقطة عن الأرض. وهنا تأتي المفاجأة. لاحظ إلكين أن توقيت العديد من الكوارث الجوية والبحرية يتزامن مع لحظات محددة، إما خلال القمر الجديد أو البدر، وإما عندما يكون القمر قريبا من الأرض، أو عندما تبلغ القوى التقدمية ذروتها. في هذه اللحظات تحديدا قد يؤدي تفاعل قوى الجذب إلى تحفيز حركة صهارة المتأينة تحت قاع المحيط، خصوصا في مناطق مثل مثلث برمودا، مما يتسبب في اضطرابات مغناطيسية غير عادية. وفي ظل هذه الظروف يمكن أن تتعطل البوصلات والساعات والأجهزة الإلكترونية على متن الطائرات والسفن، كما وثق عدد من الحوادث الغامضة. وإذا تبين أن فرضية إلكين ليست مجرد مصادفة رياضية أو فلكية، بل أنها تعكس نمطاً حقيقياً في تكرار الكوارث، فإن لهذا الاكتشاف قيمة لا تقتصر على البحوث النظرية، بل تمتد إلى الجانب العملي بشكل بالغ الأهمية. فمعظم هذه المثلثات تقع في مناطق ذات حركة ملاحية كثيفة، سواء بحرية أو جوية، ويعد توقيت العبور منها مسألة حيوية. فكم سيكون ذا فائدة أن نعرف متى تكون هذه المناطق في أقصى درجات الخطر، ومتى يمكن دخولها بأمان. وفي ختام رحلتنا نكون قد اكتشفنا ليس فقط جمال القمر، بل أيضاً الأسرار الغامضة التي تحيط به. من الأساطير القديمة إلى النظريات المعاصرة، يبقى القمر نقطة جذب لفضول البشرية. هل هو مجرد جسم سماوي، أم أنه يحمل في طياته أسراراً لم تكتشف بعد؟ بينما نستمر في البحث والكشف، دعونا نتذكر أن كل خرافة وكل نظرية مؤامرة تعكس رغبتنا العميقة في فهم ما هو غير معروف. فالقمر الذي يضيء ليالينا قد لا يكون مجرد حجر صلب في الفضاء، بل هو مرآة تعكس أفكارنا وطموحاتنا. فلنواصل استكشاف هذا العالم الغامض، ولنفتح عقولنا على الاحتمالات، فربما في يوم من الأيام سنكشف الحقيقة وراء هذا الجرم السماوي، سواء كانت عادية أو خارقة. شكراً لمشاهدتكم، ولا تنسوا الاشتراك في القناة لمزيد من الرحلات الاستكشافية عبر الكون.